الشارع الخليجي والعربي والمغربي بوجه خاص مع هذا اللاعب المميز أشرف حكيمي. كانت في عليه حرب في الفترات الماضية، في الساعات الماضية، من قبل بعض الإعلاميين في فرنسا، ولكن يظل أشرف حكيمي هو البطل بإذن الله تعالى وصاحب الكرة الذهبية. أشرف حكيمي قيمة فنية كبيرة، استمرارية في الأداء، العطاء، الثبات في المستوى مع باريس سان جيرمان وكذلك المنتخب المغربي الشقيق. حكيمي قيمة فنية كبيرة، وهو طبعا بإذن الله تعالى الحاصل على الكرة الذهبية كابتن نصر إن شاء الله. أنا هقول كلمة واحدة عن أشرف حكيمي أتمنى كل لاعب عربي يسمعها. أشرف حكيمي 26 سنة، لعب في ريال مدريد، لعب في انتر ميلان، لعب في بروسيا دورتموند، لعب في باريس سان جيرمان، 2 دوري أبطال أوروبا، بطل الدوري الأسباني، بطل الدوري الإيطالي، بطل الدوري الفرنسي، رابع كأس العالم. أشرف حكيمي أنا واحد من الناس بحترمه جدا على مستوى إنه كلاعب، وشخصيته هي اللي مأثرة فيه ومخلياه إنه بيلعب في هذا المستوى العالي من كرة القدم. خدم منتخب المغرب، كان عامل أساسي ومهم جدا مع كل الفرق اللي لعب معاها. أتمنى له التوفيق، وأتمنى إنه يكون مثال وقدوة يقتدي بها الكثير من لاعبتنا العرب. نعم.